ملي كطيح البقرة كيكثروا الجناوه. هذا مثل مغربي، واليوم كينطبق على خونا سعد مجرد، الله يطلق سراحه، اللي حكموا عليه ب5 سنين، 5 سنين وغرامه ماليه في فرنسا. دابا انا بغيت نسولك غير انت ولا انت اللي كتقول لهذا السيد هذا مزيانه فيه، الله يزيدو، الله يعطيه حتى 10 سنين ديال الحبس، واش كتعرفو شخصيا؟ واش سعد مجرد انت كنتي معاه في ديك الليلة الكحله؟ واش كنتي معاه من تعدى على ديك السيدة في فرنسا؟ كنتي معاه؟ شفتي بعينيك؟ دابا اللي كتحكم عليه، علاش كتحكموا على السيد؟ ماشي غير هو، حكمتوا على بزاف ديال الناس. نتوما كتشوفوا واحد الانسان غير حيت هو فنان مغني، كيضرب حاجبو، داير طانكا في ودنو، كيلبس سراول ذهبي، ما عرف شنو، تتحكموا عليه بالحبس والله يعطيه والغرق وهذا وهذا. مالكم المغاربة فيكم هذا الكره؟ مالكم فيكم هذا الحقد اصاحبي؟ ومال قلبكم كحل حتى لهاد الدرجه؟ انا غنسولك غير انت ولا انت من جانب الانسانية وغتجاوبني بصراحه: واش تبغي لراسك الحبس؟ تبغي لراسك 5 سنين؟ تبغي تجيك مع العواسر، مع العيد الكبير، يحكموا عليك ب5 سنين ديال الحبس؟ ها تكون عندك مرتك ولا عندك وليداتك وعندك والديك ويحكموا عليك ب5 سنين ديال الحبس، ما تخرج ما تشوف الضوء حتى المور عيد، حتى المور المونديال. واش تبغيها لراسك؟ الا كانت فيك واحد الذرة ديال الانسانية وكنتي واحد الانسان اللي مسلم، راه غتبغي الخير ليك ولغيرك، OK؟ ما غاديش تبغي الخير لراسك والشر لغيرك. وهذا كيبقى انسان مسلم ومغربي وخونا ولد بلادنا، بغيتي ولا كرهتي، هذاك راه كيبقى مغربي. شد الاولى ديالو، راكم شفتو، راه الملك ديال البلاد شخصيا راه وقف معاه، وكل ليه المحامي ديالو وقف معاه شخصيا باش انه يخرج من ديك الورطه. ودابا نتوما اللي كتجيو دابا، كما قلت لكم، النهار اللي كطيح بقرة كيكثروا الجناوه، راه هي ديالكم. دابا نتوما وليتو كتفلسفوا. انا داك السيد اللي هو سعد المجرد كنعرفو شخصيا وتواصلت معاه هاتفيا، ماشي مرة ماشي جوج، والله اللي شاد عليا، وتعاون مع الناس ماديا بالملايين بالملايين. تنقول لكم ودار عمليات لعباد الله، هذا عنده عملية ديال القلب، هذا عنده عملية ما عرفت ديالاش، تعاون مع الناس الدراوش وشرى الناس حواله ديال العيد الكبير. هي هو تيقول لك انا مع الناس البسطاء ومع الفقراء، واللي ما عندوش نعاونو بلي قديت عليه، وما عمره ما خرج يعني في الميديا وقال انا راني كندير الخير وكندير وكندير وكندير. ولكن اليوم انا بغيت نوصل واحد شوية من بزاف من داكشي اللي كيدير داك السيد. اذا ما تبقاوش تحكموا على بنادم من المظهر ولا حيت مغني. انا راه براسي مغني وما غنبغيش اللي يحكم عليا بالشر، فالله يهديكم. هذاك كما قلت لكم راه كيبقى انسان مسلم وخونا سعد مجرد، الله يطلق سراحك في هذه العواشر. السلام عليكم.